يا مرحبا يا مرحبا يا رمضان الكريم. اللهم بلغنا رمضان، شهر رمضان وصيامنا. اللهم احسن عاقبتنا في امور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم، تحب العفو فاعف عنا يا عزيز يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عيني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. اللهم بلغنا شهر رمضان. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.